صباح الخير، صباح النور، صباح الحب، صباح الفل الكل من ست الكل ماما جيج. صباحكم مليء بذكر الله سبحانه وتعالى، معطر بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. يسعد صباحكم أحبتي الغاليين، الله يسعدكم وين ما كنتم وين ما صرتم. صباحكم مليء باليوم السعادة. اليوم الحمد لله الواحد بدأ صلاته بالصلاة الفجر، وبعدها الأذكار وصلاة الشروق وصلاة الضحى. ربي يحفظكم وين ما كنتم وين ما صرتم. استودعتكم لله الذي لا تضيع ودائعه. صباحكم أنا، صباحكم أنتو، يا أجمل الصباحات. يسعدكم، يرضى عليكم، يوفقكم، يحفظكم.